أبو عبيدة بن الجراح مواسيا عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قائلا: ما لي أراك حزينا؟ هل حرمت من الجنة أم أخبرت بالنار؟ هون عليك، فما هي إلا دنيا، إنما هي أيام ونمضي فلا تحزن. فبكى عمر بن الخطاب وقال: كلنا غيرتنا الدنيا إلا أنت يا أبا عبيدة، كلهم تغيروا إلا أنت يا غزة، سلام عليكم بما صبرتم.